أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك. اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون. ومغفرة ورزق كريم. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. لكل امرئ منهم أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى. أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. اعملوا على مكانتكم إني عامل والذي تولى كبره وإن كنت لمن الساخرين. إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه. إخراج ربي خير وهو خير الرازقين. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. لأحد من بعدي. إخراج ربك خير وخير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. لا يكون أحد من عندي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. وسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. أو تقول لو أن الله هداني. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. بالآخرة عن الصراط لناكبون. قال إن بكل كافرون.